سلام خياتي، سلامتكم، مرحبا بكم معايا. اليوم خياتي جينا نديرو وصفة سهلة ماهلة ونحبوها كامل، كبير وصغير، اللي هي عبارة على إعادة تدوير، recyclage تاع الكاطو تاع العيد. كاطو تاع العيد خلاص، وهادوك اللي قعدوا كامل هاني رحيتهم، خلطتهم، هاهم هكذا. انا ما نرميهمش، jamais نرميهم، نخلوهم هكذا ونرحوهم ونديروهم بنيوان، يجي بنين ما شاء الله. هكذا انا هنا عندي كاطو هذاك رحيتو كامل كيما راكم تشوفوا، كاين choco تاع الشوكولا وكاين اللي مخدوم بالكاكاو plutôt، كاين مخدوم غير بال vanille. هاني خلطته كامل هكذا، وهنايا خياتي نزيد له زوج مغارف تاع الكاكاو هذاك، bien sûr البنين هذاك، ما يجيش هذاك القهوي ال foncé. وهنا شوية la vanille، هنا عندي شوية ماشي بزاف تاع شوية تاع الجوز واللوز، كانوا عندي ماشي محسوب شريتهم على جالهم، كانوا عندي مكسرين déjà، خدمت بيهم déjà في العيد وقعدوا لي. وعندي noix de coco محمص، ها هكذايا خلطهم كامل مليح. هنا نجيبهم هنا parce que هاد ال récipient ما نقدرش نحرك فيه. انا هنايا ما نديرلو ni عسل ni والو، نحكمو هنا la margarine تاعنا ولا زبدة ولا اللي عندكم، نقطعوها des petits morceaux باش نقدروا نخلطوها. دوك نخلط ونشوف ولا خاصني نزيد نص paquet الاخر. نحكوها مليح هكذا بين يدينا باش تدخل كامل في بعضها، واللي تحب تذوبها تذوبها، بصح ما تخليهاش حتى تغلي، تبدا تذوب برك تنحيها وتحطها. انا عندي هذه كانت بحرارة المطبخ، c'est pour ça ما حطيتهاش كاع تذوب، ما كانتش في فريجيدير، يعني مليحة pommade. وهنايا نزيدو له قطرات تاع l'arôme تاع الزبدة، هذاك يمد لها goût بنين كي تدخل الزبدة، ما تكثروش منه parce que يجي مر. وهنا خياتي تاني الشوكولا تاع ال glaçage اللي قعدت لي، شفتو هادو كيما نكونوا نكلاصيو في الكاطو واللي قعدت في التبسي كي ذوبناه، لميتهم كامل وزدت عاود ذوبتهم، ودوكا حنديرهم لداخل. واللي عندها حبت دير chocolat à tartiner ديرها. وهنا خياتي جبت le plat تاعي فاش نديرو، فرغو كامل هنا بعد ما حكيتو مليح، تماسك مليح مع في بعضو هكذايا. ودوك نسقمو كامل، نسقم لها السطح ديالها يعني باش تولي ملساع. وانا دوك هنايا نديه للفريجيدير يبرد باش يشد روحو مليح. وهنا خياتي نوليو البنيون تاعنا اللي حطيتو برد شوية باش شد روحو. وهنايا عندي شوكولا راني ذوبتها au bain-marie ونحطها من الفوق، هيا نطاليوها كاع عيتك فوقو ولا ب la spatule ولا باش عندكم. انا اكتفيت غير بالمغرفه برك. هاوليك خياتي بنيون تاعنا بعد ما قطعناه، انا زدت له شوية كاوكاو من الفوق، وهنايا درت له شوية تاع السكر، هذاك السكر هذاك الخشين، وانتم التزيين يقعد لكم bien sûr. نتمنى خياتي يكون عجبكم وتلموا كاع الكاطو اللي قعد لكم، ما ترميوهش، استغلوه وديروه هكا بنيون لوليداتكم. ودوكا ما قعد لها خياتي، نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في روحكم.